السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا البروج الجديد في القناة ديالنا اللي هي قناة البرمجة بالدارجة. هذا البروجي هذا اللي عبارة على واحد الفوروم باللارافيل بالفيرسيون يعني التالية اللي هي يعني 5 ولا 5.8. فآخر فيرسيون هي هادي، في انتظار ما تخرج الفيرسيون 6 اللي غادي تخرج غير في هاد الايام هادي. فهاد الفوروم ديالنا غادي يكون عبارة على يعني بحال ستاك اوفرفلو، فانا سميتو لارا ستاك. فعندي باش ندخل الفوروم ضروري ما خصني ندير لانسكريبسيون على الكونيكسيون، فكنظن بان هادشي راه باين. بالنسبة للانسكريبسيون راه باينة، يعني بلا ما نحتاج انني يعني نوري كيفاش غندير لانسكريبسيون. فغادي ندوزو مباشرة اللوجين، حيت ديجا راني مكري واحد لوتيليزاتور ولا كتر ما عقلتش. anyway المهم غادي نتكونيكتا، وكنظن الى بغيت عاقل العلاوي gmail.com. كاين العلاوي وقيل العلاوي حتى في مود باس. فاش كندخل نعم سيدي كيديني مباشرة لاباج داكاي، هاديك لاباج داكاي اللي فيها لي كيستيون ديالي. فحتى هنايا في لاكاي، فواخا نبغي نمشي لاكاي فغادي يديني اللوجين، حيت الكونترولر ديال لي كيستيون فهو محمي بالاخر فهو محمي يعني بالميدلوير اللي هي الاوت. فما عرفتش مالو هذا، شتو نعس هنايا. فهو عاد عطانا كيف كتشوف دابا فاش كيعطيني هنا لي كاتيجوري. فانا هادو يعني زايدهم غير عشوائيين. فغادي نشوفو كيفاش نخدمو بالفاكتوريز اللي غادي يمكنونا باش نزيدو دي دوني اللي هما عشوائيين. ونفس الشيء حتى في الاخر هنايا غادي نشوفو كيفاش نزيدو دي كاتيجوري و دي كيستيون اللي هما عشوائيين. فكيف كتشوف كيعطيني اجوتي بار. هنايا غنشوفو كيفاش نخدمو بالكرافاتار باش نافيشي لي زيماج كيف كتشوف هنا. فإلا كان ليوتيليزاتور مسجل في لو سيت كرافاتار فكيعطيك التصويره ديالو كيف كتشوف هنا، ما كانش كيعطيك التصويره اللي هي عشوائيه. كيف قمنا عندي لي كيسيون ديالي، ممكن انني نفوتي على شي كيسيون يعني تطلع او لا تهبط. فكندير الفوت. بناء ما عطانا هاد العجب هذا، ما عرفتش شنو التقالات مناش. وقلنا كنديرو الفوت كيعطينا. ممكن انني ايضا نشوف لي ديتاي ديال لي كيسيون. مثلا نشوف كيسيون، نشوف لا ريبونس اللي جاوبو الناس. كي تشوف هنا فعندي لي ريبونس وفوقاش يعني تحط الكيستيون فوقاش تحطو يعني الأجوبة. كل الجواب فوقاش غنشوفو كيفاش نخدمو بالكربون باش نافيشيو بحال هكدا إليا نافور ولا بحال هكدا. غنشوفو كيفاش نسيليكسيونيو. مثلا انا حطيت واحد الكيستيون جاوني أجوبة كيف كتشوف هنايا. غنشوف كيفاش نسيليكسيوني لا ميور ريبونس اللي كنعتبرها يعني هي الجواب اللي يعني فادني ولا اللي كان صحيح. فغادي تافيشا هكذا بهذا البوردر اللي هو اخضر، وغادي تافيشا يعني من واحد الشادو. كيف كتشوف هنا كاين واحد الظل اللي عليها باش كتبان بان هي زعما لا ميور ريبونس. ممكن انني نزيد ريبونس كما كانوا. كنزيد الريسبونس ديالي كتزاد في الاول. فعلى ما يعطينا ما عرفتش انا التقالات هادي كيفاش قضيتها. قلنا كتزاد الريسبونس كيف كتشوف هي إليا 13 سكوند يعني 13 ثانية باش تزادت. ممكن انني نزيد دي كيستيون.
الكيستيون مثلا this is علوي question this is my first question is for مثلا. وغادي نعزلو واحد الكاتيجوري كما كانت كما قلنا حنا دابا عندنا لي كاتيجوري غير عشوائيين، فغادي نعزل شي وحده من هادو وغادي ندير فاليدي وراه داير الفاليداسيون ديال لو شون. فداك الشيء يعني بلا ما نهضر عليه حيت بعدا يعني هاد البروجي هذا فخص تكون عندك يعني لي باز ديال لارافل. فإلا ما كنتيش عارف لارافل فغادي راه دابا نخلي لي ليان اللي سميتو نخلي لي ليان للدورة المبتدئين اللي كاينه في لو سيت، ايضا الدورة اللي كاينه هنايا في القناة فغادي نخلي له ليان. فالكيستيون كي كتشوفوا هذا الديتاي ديالها ممكن انني نجي ونزيد شي ريبونس كما كانت، وحيت انا اللي زدت هاد الكيستيون هادي فدائما لوتيليزاتور اللي كيزيد لي يعني السؤال هو اللي كيكون عنده الحق انه يعزل الكيستيون يعني واش هي يعني افضل يعني هي لا ميور ريبونس او لا. فإلا كليكيت هنايا فغادي نخلي هاد الكيستيون هاد الجواب هذا كنماركي هاد الجواب هذا بانه هو احسن جواب، وبالتالي غادي يولي كيف شفنا من قبل غادي يولي بالخضر، غادي تزاد له داك الشادو اللي قلنا يعني داك الظل اللي هو كحل غادي يتزاد كيف كتشوف دابا هنايا غادي تزاد له هاد الشادو هذا وغادي تماركا بانها لا ميور ريبونس. ممكن انني الا ما عجبتنيش نعاود عاوتاني نكليكي هنا وغادي تحيد من الاخر من لي ميور ريبونس. ونفس الشيء الا زدت مثلا شي ريبونس اخرى وهي اللي بانت لي فإلا كليكيت عليها اوتوماتيكيا هادي كتمسح وكتولي الاخرى هي لا ميور ريبونس. فهادشي كلشي غادي نشوفو في هاد البروجي. ها هي ريبونس ماركي كوم لا ميور صافي. هادشي اللي كاين هذا هو البروجي ديالنا. هنا الا كليكيت على شي كاتيجوري فهادشي راه باين، الا كليكيت على شي كاتيجوري كيتافيشاو لي كيستيون الخاصين بداك الكاتيجوري. وايضا كاين الباجيناسيون لتحت كنافيشي يعني لي باج ديالي كنخدم الباجيناسيون كيف كتشوف هنايا كنافيشي لي كيستيون بالباجينيشن. فهذا ما كان في هذا البروجي هذا اللي غادي نخدموه كما قلت. فباش بلا ما نطيحو يعني في داك الاسئله حيت بزاف ديال الناس كيبقى كيسولني حقا، فحتى شي ناس يعني انا ما فهمتش بنادم شي خطرات كيفاش كيفكر. كيجيك مثلا كيدخل لشي بروجي كيلقى مثلا بروجي مثلا في بي اش بي و في جي اس فكيقول لك حقا شرح لي مزيان ولا شرح لي من الاول. فالبروجي راه باين، البروجي ما غاديش تجي تشرح فيه يعني دير فيه واحد الدوره ديال المبتدئين ولا. فالبروجي كتجي تخدم البروجي اللي غادي تخدم عليه. الدوره المبتدئين راه كاينه بوحديتها. فلهذا باش يعني نتفاداو هذا الاشكال هذا فإلا كنتي مبتدئ سير غادي تلقى لي ليان للرابط ديال الدوره اللي كاينه هنا في القناه، ايضا الدوره اللي كاينه في الموقع ديالنا اللي هو derijakoding.com غادي تلقاهم كليكي عليهم. الا ما كانش عندك كنتيش عارف شنو هو لارافل فسير حتى تعرف بالله عليك عاد اجي لهنايا وشوف هذا البروجي. كانوا عندك لي باز انا ماشي كنقول لك شي حاجه اللي يكون عندك غير لي باز كتعرف غير الموديل الكونترولر لي روت هادي، اما الشيء الاخر اللي ما معرفش راه غادي نشرحه. فهذا ما كان في الجزء المقدمه. فغادي نشوفوا في الجزء القادم. وحقا نسيت بانه زيد بروجي جديد، فانا راني ديجا زايد بروجي سميتو لارا ستاك تشانل، سميه اي حاجه بغيتي. فزيد زيد بروجي جديد عندك الدوسي ديالك ولا في اكزامبل ولا في الومب، ومن بعد غادي نشوفوا